السلام ورحمة الله وبركاته. معاكم ام كامل او محمود كامل. هي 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 هي. رميت السيف بالغلط. ايه مين اللي معانا جديد النهارده؟ مين هلا اللي معانا؟ هلا هلا هلا، منورين شباب. طيب ما دام اني انضميت بالسلسلة مالتكم الجديدة، كم like راح نوصل هذا المقطع؟ كم like؟ نوصل المقطع ده 100,000 like. لا لا لا، طيب شباب بنات، اذا كل واحد هسه راح يخلي like واشتراك راح نوصل هواي لايكات كثير، يعني لايكات. فيلا شباب بنات، هاي حلقة جديدة وحلوه. اليوم طبعا راح نروح نبحث عن زوجة ام كامل الشريرة، وان شاء الله. شريرة ايه؟ سمسمه مش شريرة على فكرة. طيب انت قلت لي سمسمه بس اتحولت لمستذئبه. طيب الذئب شرير، مستذئبه شريرة. يعني كده بقت سمسمه شريرة. إيه. لا لا امشي. طيب انت تعرف هاي السمسمه وين اختبت حتى نمسكها؟ طبعا انا مجهز عندي سيف هذا والقبعه هاي الطائرة. شوف قبل ما نجيب سيف وقبل ما نجيب اي حاجة لازم ننزل كهف ونجيب دروع diamond. انت بص، انت ملط كده والذئب لو عضك على طول انت هتموت. اي والله صحيح، الذئب هذا شرير. يلا امشي، وعندك كهف انت؟ انا ما ندل هنا. اكيد، بس اسمع، قبل اي حاجة عايز اقول لك على حاجة. قول، ما اقول لاحد، قول. بس سمسمه سمسمه تحولت شريرة يا اوجا. والله مسكينه. والله مسكين اوجا. نوصل المقطع ده كم الف like ونروح ننقذ سمسمه؟ 500 like، 500 مليون like. ايوه 500 مليون like. فشباب كل اللي قاعد بيتفرج على المقطع اعطيني الجيتار، اعطيني، خذ الجيتار. انا راح اعزف وانت لهم يضغطوا like. اهو okay يلا like. يلا 3 2 1. okay يا شباب، فقبل ابدا المقطع بتمنى من كل واحد قاعد بيتفرج على المقطع دلوقتي انزل اضغط like واشترك في القناة مش مشترك وفعل زر التنبيهات، ودول اسماء المشتركين اللي ظهروا في الفيديو اللي فات، هم الاسمين قدامكم على الشاشة، وتعليقاتهم كانت حلوة جدا بجد بجد، شكرا لكم. بس عزبك. okay يلا امشي نروح الكهف. okay يلا تعالى. okay يا شباب، فدلوقتي هندور على caving، هي سمسمه عامة في الغابة دي. okay فانا دلوقتي هنا. صح، ذئبه بغابه تختبئ. ايه هو أيوة. شوف هاي القفزة العالية. تقدر اقول لك ايه اللي حصل اهو؟ قول شنو اللي صار، انا ما اعرف، قل لي. شوف اللي حصل يا اوجا، ان انا وسمسمه كنا قاعدين عادي، فجاة لقيت واحدة بتظهر فوز. شنو؟ سمسمه كانت جوه البيت. تعالى تعالى. اوه صدق. oh my God. okay خليني ندخل. شنو؟ ما فيش حاجة. اتخضيت. اصل الحلقة اللي فاتت كانت عماله تظهر يا شباب، كانت بتظهر هنا وبعد كده تظهر هنا، تظهر هنا وتظهر هنا. طيب ايش رايك نسوي لها فخ او كمين ونمسكها؟ لو نروح نبحث عليها احسن. شو تقول؟ لا اسمع، كده انت جبت فكرة اسطورية جدا. هننزل الكهف نجيب دروع، بعد كده نحفر حفره ونحط فيها لحمه. اوه والله خطه شريرة هاي. مش هي الذئبه؟ اي صح، الذئب ياكل لحم. امشي يلا. ايوه يلا بينا، يلا تعالى. okay تعالى امشي، بس ابعد بعيد عن المكان ده، لان المكان ده شوف زينة رمضان، شفتها؟ وين هي؟ شوف زينة رمضان اهي. اوه حلوة. طبعا رمضان كريم وكل عام وانتم بألف خير شباب. كل عام وانتم بخير. طبعا تعالى، انت رايح فين؟ خد سمسمة. تعالى تعالى من هنا. الغابة شريرة هاي، غابة خطيرة. يلا انا تعالى دلوقتي نبدا يا شباب ان احنا ندور على كهف او caving كده، عشان خاطر الشباب عايزين نجمع كمية diamond كبيرة، مش شرط تكون كبيرة قوي، بس كمية diamond تكون حلوة. هنجيب لحم الخنزير ده. كم تتوقع راح انا اكلت على الخنزير موت. okay كم تتوقع diamond راح نحصل اليوم؟ انا اتوقع 5، وانت؟ انا اتوقع 20 diamond. لا 20 مستحيلة، لان تعرف. okay مو مشكلة، انا جاي لك. okay يلا تعالى، في كهوف، في كهف كبير هنا. okay يا شباب، انا هقتل كم خنزير. انت قتلت واحد صح؟ انا قتلت واحد. تمام هذا قتل واحد. هاي شنو هاي؟ ورده. اوه عشيره مال الخنازير هنا. انا يلا تعالى اقتلهم. ايوه اقتلهم خلاص كافي، اعتقد كافي ذولي كافي. لا الثاني. تضربني وانا خنزير. انا اسف بس انت خنزير. بالغلط. okay عندك torch؟ عندك torch؟ انا اصلا شايف من غير torch. انت عشان مش okay. امشي ورايا، امشي ورايا. جاي امشي وياك. okay جاي امشي وياك. اكو فحم هنا. دقيقة اريد الفحم. فحم. تعال اهو. وينه؟ مع خشب، مع خشب. لا انا هسه اطلع اجيب خشب. okay لحظة ماشي، اطلع هات خشب عقبال ما انزل ابص على ال caving ده بصة. okay في ملح. ملح يا اوكا. هسه اجيك. تعال خد. دقيقة بس خليني اجيب شوية خشب. شوفوا الملح. وايه ده؟ ال ore ده؟ دقيقة. okay خليني اجيب لي شوية خشب. rose gold ore. اصبر لي يا اخي، اصبر لي، يعني كل شيء تريد تشوفه. دقيقة هستناك. okay يا شباب، فطبعا العضو الجديد كان اوجا معانا، وباذن الله الحلقات الجاية يكون فيها اعضاء تانية باذن الله زي ما انتوا طلبتوا مننا. اكتبوا لنا اسم اعضاء تانية لو عايزيننا نضيفهم من ال YouTuber او غير ال YouTuber، بس يكون شخصية يعني معروفة وكده، بحيث ان هو يقدر ان هو يصور عن السلسله. وطبعا يا شباب لازم مكمل قبل يفرح نفسه يفرح حبايبه. تعالوا تابعونا على الانستجرام. محمود بتاعي. اقول لك إيه. كامل، طيب اذا وصل هذا المقطع 100,000 like نجيب ابو فله، اذا 100,000 like. 100,000 like ونجيب ابو فله. ايش قلت؟ اقسم بالله. اني اجيب صديقي ابو فله، ايش قلت؟ خلاص شباب. 100,000 like شرط. 100,000 like وتدخل ابو فله لسلسلة سوسو like. okay. والله damn، تصدق؟ والله انا ديم قلت فكرة. احنا اتفقنا، دقيقه، 100,000 like مو مليون، 100,000 like بس نجيب لكم ابو فله، اذا ما وصلت بعد ما يجي ابو فله، okay؟ خلاص يا شباب، يلا بسرعة لايكات. يلا جاي لك. يلا جاي يلا. لك، تعال تعال. يلا. وين الملح؟ وين الملح؟ انزل هنا، الملح هنا، تعالى. وينه؟ تعالى، هو هنا شباب. منه. صح. okay لحظه، لا جاي لك، okay. تعال. طبعا هذا كل اللي جاي نسوي، فقط راح نسوي العقاب او المقلب بسمسمه، تمام؟ جاي لك، وين تعال. الملح؟ هذا ملح. yup ملح اتوقع. salt. yup salt، ملح. ملح، okay. وايه okay، الرز تمام. بقى؟ ده بص، ده ايه؟ ده ايه ده؟ وينه؟ ده وينه؟ اهو. وينه؟ هذا شنو؟ مش عارف. Rose gold ore، ما ادري شنو، والله ما اعرف، okay. تعال اوه. تعال. لافا، هذا ملح ثاني، okay. yup. الظاهر yup. راح ناكل أتوقع اليوم إن بيض، okay. Yup. okay. هو بيض كده بالملح، فاهم؟ okay. okay، يلا. تمام. تعال انزل معايا هنا. عايزين ننزل يا شباب لارتفاع 11 عشان نبدا ندور على ال diamond بتاعنا. okay، تعالى تعالى. تمام، جاي اوكي. لك. اوه لا. والله عبالي طحت، okay. تعال تعال هنا. okay، مو تعال. مشكلة. خد. جاي لك يا اخويا، جاي لك يا انت انت من ذاك بتكسر ايه؟ من بتكسر هذا ايه؟ الطريق انت، تمام. okay، تعالى من الطريق ده. نمشي. okay يا شباب بنات، والله انت حمستني على فكره، حمستني. طبعا اذا مليون like نجيب هم بندريتا، okay. اوه اوه اوه. هلا والله، هلا والله، diamond. بس، دقيقة اوعى. دقيقة، لا لا، لحظة لحظة لحظة، خلي شغل موسيقى حزينة، روح. واخيرا. احلى لحظة، اوه diamond. دي هنجمع بلوكات عشان ننزل. okay. كنت اكسر يوجا يوجا كان. لا مرة، لا لا، okay. الله يسامحك، الله يسامحك. okay، تعال. الاغراض راحت، الاغراض. لا لا، انا اسف. طبعا اسمع. وسط الاغراض، صح؟ لا. يلا على الغابه، يلا على الغابه. انت روح الغابه انت، اني شنو تريدني اروح هناك وسمسمه تاكلني؟ مخبل اني؟ ما عندي عقل. خلاص تعال نروح انا وانت. ايه، انتظر انتظر، طيب على تعال. الاقل خلينا نصنع لنا اغراض من الخشب على ما هو الاقل. اهو، ما هو هنجيب اغراض ال diamond ده، حرام عليك. المكان بتاعه فين؟ اتوقع ان انا فاكر المكان بتاعه، بس هناخد وقت الشباب عشان نعمل، لا يا هوجا. شباب. حرام عليك. شباب، كتبوا لي بالتعليقات سوي عقاب الام كامل او مقلب، اسوي له والله، okay. وانا والله يا شباب كل اللي يكتب تعليق او حاجة لها علاقة بالمقالب على طول فوقه، ها. يعني تسوي المقالب، امشي امشي امشي، بعدك ما تعرفني، امشي. استنى بس، يلا يلا، استنى استنى، نعمل لك حاجة خشب. راحت شباب. اغراضك، okay. نعمل اغراض ونرجع لكم بقى. okay يا شباب بنات، فاعتقد 100% ان الاغراض بتاعتنا او ال diamond اللي احنا وقع مننا يعني وكده من الجهة دي، اتوقع ايوه الجهة دي. okay، ذيك الجهه. طيب ال diamond هاي المرة هم راح تخلينا، طبعا حصلت لي جيتار ثاني لقيته بالبيت موجود، هسه بعدين من وأنا نرجع أخذت جيتار نشوفكم ثاني. العدة مال الادوات مال الموسيقى ان شاء الله، اجهزة مال. تعالى، انت بتحب الموسيقى قوي كده يا اوكا؟ ايه، احب الموسيقى هواي، بس المشكلة او كفو كفو. شنو هاي؟ كهف، الكهف اللي احنا كنا فيه. لا. ايه ده؟ مو هذا، مو هذا، مو هذا، مو هذا. خلاص يلا يلا، انزل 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 عشوائي كده. مش هو، شغل شغل شغل. اريد اضربك، ماكو لافا، لا كمان، okay. يلا. انا يلا، اندل يلا، وين انزل. موجود الكهف مال القديم، تندلت لو ما تندله؟ لا لا، ما اكيد مش هفتكر يعني، نسيت خلاص. يلا انزل، هو هو هو. وين؟ هو. oh my والله God. هو. سبحان والله الله. هو. شباب بنات like، هاي معجزه، okay. والله العظيم صدفة صدفة، تعالى. okay، خليني اجيب تعال. ال torch، انا هذه اجيب ال torch، هاي مسكتها بايدي. okay، ال diamond كان هنا. شم عليك. ال diamond كان هنا. وين؟ وين؟ ال diamond كان انتظرني هنا. يا اخي. هذا لقيته ال diamond، لقيته. اهو اهو، هنا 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 هنا. لا، لا. لقيت ال diamond. لا انتظرني، الله عليك الله عليك، انتظرني، لا تاخذ لي صوره. أهو. انتظرني. ماشي، بس استنى، ال diamond ده بتاعي، ها؟ اكيد مش بتاعك. بتاعك. طيب وين انت؟ وين انت؟ بس قل لي وين انت؟ انا هو هنا. لقيتك، okay لقيتك، okay. خلي شغلك موسيقى حزينه، okay يلا واحد روح. حبايب. لحظة، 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 لحظة. لا. مخلي هاي حتى ما اوقعك، okay. ايوه حبيبي، okay اخر حبايك. لا، سرق الحبايه. خلاص ارجعها لك، ارجعها لك، ارجعها، okay. هي واحدة ولا اثنين؟ وحده. سرقت. وحده. ماشي خلاص. اثنين. خدها خد. يا واحدة ولا اثنين؟ وحده وحده، okay. دقيقه، gold، هلا والله، هلا والله، هلا والله. ترى محمود لا، gold اياتي. لا، قلت لك اوعى تقع، لا لا لا. طلعني طلع، لا حموت، راح اموت، راح اموت، لا. okay، وين انت؟ شوف اخذ ال gold بتاعك. بديت تدمج، وين انت؟ ال gold، لا لا. okay. لا لا كلا. okay. يلا okay يا شباب. لازم نقتل الخنازير او نحصل لحم، تمام؟ ايوه ماشي، بس انا كده انا معايا اربع diamond ات، انت معاك كام diamond ه؟ عندي اثنين، okay، بس ما راح انطيك. اثنين. صار لي. حلوين حلوين، تعالى بس معايا من هنا. يا اخي ندور على سد الماي. diamond. سد الماي، سد الماي. لا لا، مش لازما، تعالى. أضوج سيبها الطبيعة. وين انت؟ لقيت لابس. لقيتك. لقيتك، okay. لابس للذل. لابس. okay يا شباب، دلوقتي نبدا ندور بقى على شوية diamond كمان، يعني حاجة زي كده. okay. احنا مو ننزل هنا. دقيقة دقيقه، انا قلت لك بداية المقطع راح نحصل فقط خمس diamond ات، صدق حصلنا خمسه. ايوه، بس ان شاء الله يبقوا 20 دلوقتي. لا. باذن الله. مستحيل، اني شاطر بهاي الشغلات. هسه قل لي كم iron ه موجودة بالكهف، اقول لك ايش قد بالضبط. تمام، طب كم حبايه، كم بلوكه قدامي من الفحم قبل ما تيجي؟ استنوا نقفل كده. كم بلوكه من الفحم؟ دقيقه، اذا انا يمي واحده، تسعة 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 تسعة، صح لو غلط؟ اقسم بالله، اقسم بالله، 1 2 3 4 5 6 7 8 9، لا، 10. عليك. بس لا، لحظة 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 لحظه، خليه يحسب، خليه يحسب، خليه يحسب، لحظة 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 لحظه. لا، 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 لا. اخر واحد، اثنين، دقيقة. 3 4 5 6 7 8 9، لا، 10. لا، والله والله دي انا ما شفتهاش، اصل كنت واقف هنا، فاهم؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. يا اخي اتصدمت، اقسم بالله، انا قلت فاتح screen share في لا. ال Discord والله ولا كل شيء ما حاجة. فاتح، كل شيء ما قاعد. يا صدفه. أخي حصلنا خفت كده. الفحم الي هذا طبعا. خفت كده لا يكون مشغل جني. لا، ما مشغل جني، يجوز انا تعال. قاع سمسمه اريد اقتلك. يجوز. ورع. وين انت؟ يلا. وين؟ okay. تعال. جاي. تعال، نزلت بدور على diamond. اوه، ايش قد صار ارتفاعنا يا اخي؟ هنا 11، دي الطبقة اللي فيها ال diamond. okay، redstone. okay، ان شاء الله تطيح باللافا، اقصد ان شاء الله نحصل diamond. ان شاء الله نحصل diamond ونوقعك في okay يلا كم. تمام هنا، okay let's go baby. شباب، انزلوا حطوا like واشتركوا في القناه، انتوا مش مشتركين. المقطع ده لازم يوصل 100,000 like. يلا وتابعوا بينا. اوقع على الانستغرام، رابط حسابي راح يكون بالوصف ايضا، تابعوني. بالضبط، تابعوا اوجا على الانستغرام بتاعه تحت يا اخي انت الوصف. جاي تكسر عشوائي، انا خلي اشغل لك الحاسة مالتي، التركيز التام. لا، اقول انا عندي حاسه احلى. شنو؟ مال الشم، مال الكلاب. okay تعال، لا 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 لا، اسف اسف اسف. هقتلك هقتلك وربنا. اني اقول لا، راح اقول اكو موارد بعد ثلاث بلوكات. بص، بص. واحده، اثنين، اوه، بالصدفة والله، okay. يا ابن الذين، اوعى تزق، اوعى تزق اوجا، اوجا على والله فكرة. تقرا والله افكاري. okay. معايا موارد ترى. okay، هنا مليان redstone. انا بعمل لك طريق، يعني ما تزقنيش، بعمل لك طريق. والله اني ما اثق فيكم بصراحه. شباب، اتفكرون بما افكر؟ لا لا، ام كامل، لا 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 لا، كمان لا، انها الحرب، والله العظيم لو وين تروح ادمرك وشوف. لا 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 يا ربي. شباب، لا، مستحيل. جاي لك. مستحيل. جاي لك جاي لك جاي لك. okay، اريد لي بعد جهاز تعال. موسيقي. خلصن الاجهزة يلا. الموسيقيه، لا كمان. واحد، انا عين واحد في ال chest في البيت. دقيقه، وين ال chest؟ وين ال chest؟ وين موجود؟ okay، خلينا نبحث عليه. هذا هنا، okay. تمام يلا. Okay. فارغ فارغ، okay، جاي لك. فاضي؟ اي فاضي، خلصنا، تمام. okay يا شباب، على فكرة يا شباب، لما ضربته ما وقعش، هو اللي رجع ووقع. ايه. والله. شلونك؟ زين؟ شلونك؟ زين؟ اه، زين، انت زين؟ ايه، مو زين زين، okay. شايف لك حرامي؟ شايف لك حرامي يقول بقت لا؟ لا. okay. اها. okay. فهمتك. ايه. okay يا شباب، لا، يلا بينا نكمل. احنا في الارتفاع كام؟ اهم حاجة الارتفاع، بس هو الارتفاع اللي بيفرق هنا. ام 14. كامل، ام كامل، لحظة لحظه. ايه؟ شوفك واحد داخل ويانا بال server، منو هذا؟ احلف. والله سمسمه موجوده. سمسمه كات. إيه، سمسمه. إيه. حاول تفشها اوجا، حاول حاول تفشها. وينه؟ بس انا ما اعرف وينه، بس ما اعرف وينه. انا انتظرك يم البيت هذا مالنا. تعال تعال، انتظرك يم البيت مالك. يا رب يا رب يا شباب، سمسمه جت يا شباب، بسرعة بسرعه. معاك كلاب وذئاب كده؟ كل شيء ما عندي، تعال يمي بسرعه، تعال تعال. هي معاها ذئاب ماشية معاها. ما عندها اصلا، ما اعرف وين هي، شكلها بالغابه. اي والله بالغابه. وين الغابة؟ يا شباب okay، يا رب يا رب يا رب، يقول لك سمسمه جت، لازم نطلع بسرعة جدا. okay يا شباب، حاول. انا انتظرك هنا بالبيت، انتظرك بالبيت. okay، جالك بكل بسرعه. خلينا نبحث هنا عن آلة موسيقية، سلاح، اي شيء. Okay، هذا ماكو شيء هنا كمان، ماكو. هاي آلة موسيقية بس هاي ما يصير استخدم. مخلصها هاي. تمام، نجي من السرير. ايش صار؟ Okay شباب، مو مشكلة. اوف يا ربي، والله ورطة هاي. وين رحت محمود؟ جاي جاي جاي، والله العظيم جاي. في ايه عندك؟ قول لي بقى. هاي شنو؟ شفت ايه؟ شفت ايه انت؟ محمود تعال بسرعة، تعال شوف، تعال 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 تعال. ايه في ايه في ايه؟ سمسمة. ايه اركض اركض وراها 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 وراها. سمسمة سمسمة، استني. تعال. في سمسمة. هاي شنو؟ ذئاب هنا. Oh my God. اوه، انت شفت حاجة من هنا؟ انت شفت حاجة مع والله شفت هنا موجودة، كانت يم الباب. سويت عليها، سويت عليها. هنا كانت واقفة والله العظيم هنا. انا شفتها انا كمان، بس في حاجة كانت واقفة غير سمسمه. طيب هاي شنو؟ خرفان او ذئاب. استنى. طيب معنى كده ان في ذئب ناري. إيه؟ قول لي ليه؟ طيب الذئب الناري شنو اللي راح يسوي هنا؟ ليش؟ انا هقول لك، لان البلوكات دي من الماجما وفي نار وفي ذئاب متعلقه، يعني المعنى من كده ان سمسمه معاها ذئب ناري وكبير، لان المكان كبير مش مكان كلب صغير. طيب ده. طيب سمسمه تريد تنتقم من عندك لو من الذئب، لان تريد تعذبهم، شنو السالفة؟ تعال تعال ننقذهم، تعال. طيب لا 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 لا، خاف يطلع مقلب او فخ، انتبه. لا لا لا، انتبه انتبه انتبه، انقذهم انقذهم. لا ده بيموتوا دول، تقريبا عليهم قوة سحرية. وين؟ ها؟ ليش يموتون؟ مش عارف. طيب انا ارمي لي بلوكات، خليه يصعدك، خليه يشوفهم، ارمي لي بلوكات. استنى، خذ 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 خذ. لا لا تقتله، لا تقتله، لا تقتله، ولا تسوي اي شيء، انا راح اصعد. انتظر انتظر، اريد اشوف. يعني عندي حل بس تقريبا مش هيظبط. Okay لحظة لحظة لحظة، اوقف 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 لي اوقف لي، خلي هنا بلوكات حتى ما يطيح. أيوة. Okay انا مسكته. لا انت حطيت block هنا. مات. طيب لا يا رب. طيب الحل شنو هسه؟ النار، طفي النار. بص اضغط shift هنا عشان ما تتدمرش. اعرف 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 اعرف. Okay يلا في النار دي. Okay لا يا ربي مستحيل والله، خطيرة ازاي. في ذئاب هنا كتيرة جدا قوي على فكرة. اوجا شنو؟ انا حاسس ان قريبة. شنو موجود؟ ذئاب كتيرة. وين؟ اوه صديق، هاي منطقة كلها ذئاب. تعال نقتلهم، تعال نقتلهم يا اوجا، تعال تعال عشان انا عايز انهي الموضوع ده. بس المشكلة لو ضربت واحد كله هيخش عليا. شوف. اوه هجموا عليك. لا كتير قوي يا اوجا. عفو محمود، عفو، وخروا وخروا يا ذئاب شريرة شرير شرير، والله جلدكم اليوم. اضرب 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 اضربهم اضرب اضربهم اضرب. قتلناهم. اوه وخر يا ورع، قتلناهم كلهم. هذا شنو؟ شباب محبا شنو هذا الجوال؟ Okay بس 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 خد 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 مام. تضربني كمان، تضربني انا مع بالغلط بالغلط. Okay شباب بنات، اقسم بالله انا خلاص زهقت. انا عايز محمود تعال شوف تعال شوف تعال شوف. في ايه؟ تعال هنا، ادخل جوا ادخل جوا ادخل جوا. وينك؟ تعال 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 شوف. يعني اذا سمسمه كانت موجودة بهذا المكان، يعني 1,000,000% شكله من راح نغادر ال server او بعدين راح ترجع بنفس المكان تدخل. ايش رايك نسوي لها مقلب هنا او فخ بالحلقة القادمة؟ ايش قلت؟ شباب كل اللي قاعد بيتفرج على المقطع، لو عجبتكم الفكرة كله يضغط like ويشترك في القناة، واهم حاجة يكتب لنا في الكومنتات عجبته الفكرة ان احنا نعمل لسمسمه فخ عشان ننقذها من الموقف اللي هي فيه يا شباب. خلاص انا اقسم بالله لازم ننقذها. Okay. يلا يلا تعال خلينا نكسر البلوكات حتى ما تعرف سمسمه احنا دخلنا لهذا المكان، مو بس ماشي. تعرف بعد ما تجي هنا. Okay يلا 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 يلا. بس هذا المكان شكله خطير. Okay مو مشكلة. هاي البلوكه شنو صعدها فوق؟ والله ما اعرف شنو هاي. لحظة خلينا نكسر هاي. تمام تمام تمام. والله العظيم انا فعلا اتضايقت لان احنا في رمضان، ويوم لما يجي رمضان كده عشان نعمل سلسلة حلوة سمسمه تتحول لمستذئب. اي صح صح. فلازم يشوفوا لنا حل الها. Okay تمام. يلا تعال تعال. تمام جاي لك جاي لك جاي. Okay خلينا نسد الباب، ماكو اي اثر هنا. اي لا. بس هاي الخشبة مالت سمسمه. طيب تعال نرجع نغادر المكان. okay يلا. تعال يلا بقى. خلينا نغادر مكان. نكلم الناس وننهي المقطع ده، لان خلاص يا اوجا انا بص اتخنقت يا اوجا، مش عارف اعمل ايه. لا لا تخاف، اني الخطة مالتي اللي قلت لك عليها انه راح نسوي لها مقلب ونمسكها راح تنجح، بس خليني نشوف راي المتابعين، تعجبهم الفكرة او لا. يلا. okay. تعال. okay يا شباب بنات، وزي ما شفتم في حلقة النهارده هو ده اللي حصل معانا، وكان نفسنا يا شباب والله ان احنا نكمل وان احنا okay كمل. بس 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 بس. هاي خلاص خلاص خلاص. okay يا شباب بنات، وبس اللي كنا وصلت المقطع، اتمنى يكون مقطع النهارده عجبكم، احلى like و share subscribe لو قناتي كنت أول بالوصف. القناة، وقناة اوجا تحت في ال description. طبعا يا شباب اوجا هينزل برضه عن السلسلة، وهنجيب اعضاء تانية جديدة، بس ولكن انا لسه بنكلمهم ولسه بنطلب منهم. مثل ما قلت لهم ابو فله مليون like، 100,000 like فقط، اذا اقل ما نجيب. okay، 100,000 like ضبط نريدها. 100,000 like. okay يا شباب. وبس، وبس. مع اشوفكم السلامة. على خير الله، وسا سا سا، لا انا بعملها كده، بص، وسا سا سا، سلام، see you later يا شباب. لحظة لحظة لحظة، على هاي على طريقتي. ف okay شباب بنات، وصلنا لنهاية المقطع، شكرا للمشاهدة، لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل الجرس، ايضا تابعونا على الانستغرام والواتساب بالوصف. مع السلامة وبس، احبكم ورمضان كريم وبس، مع السلامة.